ايوه. الرجال بيتفسح بيجي. طيب يلا قم. ابوي الله يرحم شيطاني. شيطانك. شيطاني لا يرحم الله. يقول الله يرحم شيبانك. ادعي على الشيطان. شفت النايم مثل السكران. الله يرحم الشيطان. كبيت والله انت تجي بوجهك، والله تجي بوجهك. كب كان رجال. والله يلا كب. شك. انا رجال كب بسرعة. وتفرقني فيها قزاز ذي ترى. بجبهتك. قزاز ذي ترى. اي ادري انه قزاز. ادري انه قزاز. يلا كب. والله لا عرفت راسك، والله تعرف الله، والله تجي في راسك. يلا. والله شكلك قوي مرة انت. افجر راس ابو عبد الله. شوف شوف. ها انت تحديتني صح؟ حلو؟ تفجرها في راسي؟ والله انك تعقب. عقب. والله انك تعقب. انت اللي تعقب. صادق. اي قزازة؟ اي في قزاز. رشك مويه تضرب قزازة. اي يلا. انا مجنون. فك الثلاجة. فك الثلاجة. بتعالج هنا. فك الثلاجة. شو ناقص؟ شو ناقص؟ يا عليك يا عمر. روز جواله. ليه؟ انا تقدر في جواله. يلا. رضيت. اعطني اخوان فشخ طوالي يعطني اياها. الباص. اعطني اياها من حالي تفضل. براس براس يلا في. هذا يحب الضيف. يا الله ابوي بسرعة. خليني اعطيك بوسه. اي. يلا يا ابن ما حلال. ناخذ بوسه. لا هذا اللي بوسه. ما في. اعطيك بوسه ولا ما في؟ يلا. يا سلام يا سلام يا سلام. يلا ابو عبد الله. امسك خذ امسك. يا عمر خل بوسه بس بوسه بس بوسه. ايش المشكلة؟ لا لا والله ما واحدة بس. معليش ابو عبد الله ما احبه. افا ابوي ذا يعطيك بوسه. انا ابي يعطني بداله. شوف عبد العزيز. اردها لك انا ابو عبد الله. لا لا لا. معطيني حق سنة كاملة.